السلام عليكم، كي دايرين يا المشاهدين العزاز؟ بخيرين هانيين، كلشي مزيان ياك والو باس. مبروك عواشركم، تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا نتوما وولادكم والديكم العائلة. اليوم بغيت ندير شوية د الحلوة، غير بغيت نتشارك معكم الطريقة. بالحق هذه راه ما عمري درتها، الا ما شفتونيش حطيتها في الصفحة عرفوا راه جات هي هذيك. بسم الله، غنحكوا واحد القشر ديال واحد الحامضه بعدا. تهلاو فيا معاكم، تهلاو فيا، ديروا ليا j'aime، abonner، متابعه، واخا كنتعطل عليكم يعني شي ظروف. وكان هذه ديال الحامضه كتجي زوينة، كنشوفها بالحق عند الناس، وانا راه ما عمري درتها، اول مرة. واحد القبصه ديال الملح، هاد الحامضه هذه غادي نحصروها حتى هي، نديروها الحامضه اللي حكينا. بسم الله بسم الله يا ربي. وجوج بيضات، نص كاس ديال السنيده. واخا تشوفوا تبارك الله الكيسان القصار راه العبار ديال الكاس ديال العنبه، ونص كاس ديال الزيت. هما هادوك. بسم الله. ايوا الطراب بلا يد، كنشري الطراب كتمشي ليه اليد، ما عرفتش علاش. واحد المعلقة ديال ال confiture، هذا الحامض اللي عصرت من هاد الحامضه نيت. واحد جوج معالق هكا. هذا الكاس ديال الكوك، داك الميدم الرقيق زوين نديروه. وهذا الكاس ديال الفينو مع ال sachet ديال الخميره، غنزيد واحد شوية، النصف، هذا النصف. وهذا الكاس الثاني ديال الكوك او ديال السميده، وغندير شوية بشوية تنشوف. باش ما تجينيش حيت الكوك كتشرب. عيني ميزاني هكايا، وغادي ندير دابا يدي باش نعرف شنو درت. ما كنعلكوهاش هادي، غا كنجمعوها صافي. غادي نديرو ليها هكايا ونحطوها تشرب فين ما نجمعو هادشي اللي داير بينا. بسم الله. غنبداو. هذا السكر glacé spécial، هكايا هكايا، بسم الله. بسم الله. انا عندي غير الكاوكاو هذا الرومي، هذاك الاخر ما عنديش، هو اللي عندي موجود هنا. ها هي الحلوة ديالي، غادي نهزها دابا نديرها في الفران. ايوا نشوفوا على الله وعسى، ونشوفوا ان شاء الله مور الفران. هي الغريبة ديالي، ها هي تبارك الله، الصلاة على النبي ما شاء الله، كاوكاو كيطيح. ناكلو كاوكاو قبل الغريبة. نتلاقاو ان شاء الله في الطبق تقديم. ها الغريبة ديالي اللي درت هي هذه، ها هي واجدة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ايوا وديروا لي شوية جيمات، وديروا لي شوية abonner، ديروا متابعه. ايوا تهلاو فيا الله يرضي عليكم، وما تنساوش تدعموا اختكم خديجة الزموريه ب like و abonner. مرحبا بكم بهذا الخير هذا الا قبلتوا عليه، مرحبا بكم، كلها خير في دارو ما شهيتكم.